السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. جيتكم بهذا القماش، كان عندي des chutes هنايا، حبيت نخيطو وحده تاع عام صغيرة، نفصلو روبا تاع لاستيك البنات. الطول تاع القماش هذا اللي راهم عندي des chutes، هذا الطول تاعو البنات، شوفوا الطول تاع هذا القماش كامل فيه 70 سنتيمتر، قماش كامل هذا فيه 70 سنتيمتر. انا راني ديت منه، نديه ثنيتو على اثنين. شوفوا البنات كامل، انا قلت لكم 70 سنتيمتر. بعد ما ثنيتو على اثنين وحليتو، هذه الجهة المغلوقه وهذه الجهة المفتوحة. نقول لكم الطول تاعو كامل شحال، تاع وحده تاع عام، الطول تاعو شحال؟ الطول تاعو كامل 46، كامل الطول تاعو 46، والعرض 21. نبداو في الفصاله. هذا الجبة ما شاء الله، جبت لكم مشروع هايل للمبتدئات، حبيتوا تخيطوها لبنتكم ولا تخيطوها كمشروع، مشروع ما شاء الله. هنا نخليها هكا، نخليه هكاك. هذا العرض نهبط بالخياطه بكامل، نهبط ب 14 سنتيمتر البنات، ها 14 سنتيمتر. نروح ندخل نروح نعبر دوران الصدر، دوران الصدر 18 سنتيمتر البنات. ندخل لهنايا، ندخل ب6 سنتيمتر هنا، ندخل هنا ب6 سنتيمتر، 6 سنتيمتر، ونروح نقوس لهنا باش نهبط البنات 6 سنتيمتر. نهبط ندير القوس تاعي هكا، شوفوا، ونروح نهبط ب6 سنتيمتر هنا ثاني، ها هنا ندير القوس تاعي هنا ونروح. ومن بعد هنا نروح نديروها évasée. شوفوا كيفاش نهبط، شوفوا كيفاش نهبط، شوفوا البنات، ها هبط حتى لهنا، ها شوفوا كيفاش هبط. ومن بعد هنايا نروح نطلع، ندخل ب6 سنتيمتر، هاي البنات 6 سنتيمتر من و6 سنتيمتر من، ونروح ندير القوس تاعي. شوفوا ها جبه سهلة مهله، تخيطوها في رمشة عين، 2 دقائق تخيطوها. شوفوا البنات، نتبع الخط تاعي اللي درتو. هذه حيدة الإبط، هاي وراهي حيدة الإبط هكا البنات. طلعت عام هذه صغيرة، هاي البنات تاع لاستيك تجي هكا. ومن بعد منا وين نروحو هنايا كملنا خلاص، نروحو منا قلت لكم باش تجي évasée. شوفوا كيفاش نقوسها، ها شفتوا كيفاش قوستها؟ شوف ها هي الرفه تاعنا. هنا تروح لاستيك ومنا نخيطو، يجونا اليدين، يجونا جناحتين هنايا البنات، شوفوا، ومنا نخيطو. وهنا نديرو لاستيك البنات، شوفوا ها هنا نديرو لاستيك تاعنا، ها شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، ها شوفوا، وتجي évasée منا من تحت. نروحو نخيطوها ونوريها لكم البنات. هكا تجي البنات، واليدين يجوا منا، يجوك شغل جناحتين اليدين. نروحو نخيطوها مع بعض. البنات نسيت باش نقول لكم، لاستيك ندو فيه الطول تاعو، نسيت باه نقول لكم لاستيك مبتدئات. لاستيك ديت الطول تاعو 42، ديت 42 لاستيك الطول تاعو. ها هذا نديروه في الرقبة، هذا نديروه في الرقبة البنات. وهنا كيف فصلت، نسيت باش نقول لكم باللي طويتها على، شوفوا كانت على 2 هنايا، شوفوا البنات كانت على 2، عاود درتها على 4 باش فصلتها. هنا القيس راهي على 4 هنايا، كيما نسيت باش نقول لكم باش تفهموني. قبل ما نفصل اليدين هذو هنايا نفصل منا طويل، شوفوا ديك كانت على 2، كانت على 2، ومن بعد درتها على 4. نسيت ما قلت لكمش باش بديت نفصل، درتها على 4 هنايا، هاد الفصالة على 4 باش تخرج لي الجهتين. ها على 4 فصلنا هذه، فصلنا فصلنا اليدين، وفصلنا من الجانب هذا. القماش راهو هنا على 4، فهموا. حبيت ندخل البنات، حبيت ندخل هذا منا في اليدين وجهة تحتانية ومنا، ما قلت لكمش تاني نسيت. دوك نقول لكم شحال دالي كي نخيط، نقول لكم شحال دالي من الزيكزاك. نبداو في الخياطة البنات. نروحو نخيطو الربطة، نبداو في الجهتين، هذه الجهة هذه تاع اليدين قلت لكم تخرج الجوانح، ومن بعد نروحو للجهة تاع لاستيك. هذه مولاتها عام البنات، صغيرة. شوفوا نخيط هادو اليدين منا، ربا ولا أروع، ديروا مشتعين تخيطوها سهلة، تقدروا ديروها حتى كمشروع تخدموا به، راهم يبيعوهم هكا. نزيدو هاد الجهة البنات، شوفوا نزيدو هاد الجهة، نتاع اليدين. دايما نسويو الأطراف. هذه تقدري تزيدي لها القيس وتخيطيها وحده كبيرة، وما ندير لكم وحده كبيرة. هذا قماش كان عندي شيت، نروحو نديرو لاستيك نتاعنا البنات، ندخلو ب1.5 سنتيمتر ونخيطو، ندخلو ب1.5 سنتيمتر هنايا ها باش نديرو لاستيك تاعنا هنايا هكا. قيس اللاستيك. هيا البنات، ندخلوا ب1.5 سنتيمتر ونبداو نخيطوا. نخلو شوية قيس باش ندخلو لاستيك. هاو البنات، خيطناها منا، شوفوا خيطنا هذو. دوك نروحو نهبطو منا، ندير لها عطفه صغيرة جهة اليدين. شوفوا قبل ما نغلق كاع. Parce que حندير لها زيكزاك ثما، نقدر ندير zigzag direct البنات. شوفوا ها ندير لها زيكزاك. ها شوفوا البنات، نديرو هنا في اليدين هنا. ها شوفوا ندخل نطوي القماش ب1 سنتيمتر ونحط الزيكزاك تاعي. شوفوا البنات، ندخل ب1 سنتيمتر ونحط الزيكزاك تاعي. هاو هنايا نزيدو منا، سهلة ربع ساعة تكمليه. هاو دخلت 1 سنتيمتر ودرت زيكزاك. دايما نسوي الاطراف البنات. نروحو نغلقو الجوانب. شوفوا الزيكزاك كيفاش درتو. نروحو نغلقو الجوانب البنات. نبداو نلصقو الجوانب البنات. شوفوا هنا هاي. نروحو هنا ونخيطو، نخلو 1 سنتيمتر ونخيطو. نروحو منا ثاني ندخلو ب1 سنتيمتر. شوفوا البنات، ندخلو ب1 سنتيمتر، نديرو الخياطة نتاعنا. شوف، نسوو الأطراف. ونهبطو منه، نغلقوا الربه نتاعنا. شوف، بعد ما غلقنا الربه نتاعنا، نروحو نديرو لها الزيكزاك من التحت. au lieu باه ندير عطفه، في بلاصة العطفه ندخل ب1 سنتيمتر وندير الزيكزاك. شوفوا البنات، ها شوفوا، نروح ندير الزيكزاك تاعي من التحت. جات الثانية هنا. شوفوا كيفاش نبدا نلصق الزيكزاك البنات، ندخل ب1 سنتيمتر ونلصق. شوفوا الزيكزاك شحال جا شباب، جا مناسب القماش، جا ما شاء الله مع القماش. ها شوفوا البنات كيفاش ركبت الزيكزاك. شوفوا الطرف هنايا. شوفوا البنات كيفاش درت لها من تحت كامل زيكزاك. نزيد ندير لها هنايا البنات، نزيد ندير لها هنايا. هنا زيكزاك ندير لها، حبيت ندير لها هنا قبل ما ندخل لاستيك فيها. شوفوا البنات، ها ربما ما شاء الله جات. ندير لها لاستيك. شوفوا البنات ندخلها لاستيك ونوريها لكم. هاي الروبه البنات بعد ما دخلت لها لاستيك. ها شوفوا حبيت ندير لها un nœud بهذا الزيكزاك. شوفوا البنات، ها شوفوا كيفاش ديروا هذاك ال nœud. شوفوا ها هكا. هكا، ونزيدو نديرو له هكا باش نخرجوه. ها نلصقها بالبرا البنات كيما تحبوا، تحبوا بالماشينه ولا بالبرا. هاي البنات شوفوا شحال شابه، اليدين جاو جوانح. شوفوا اليدين كيفاه جاو، جات ما شاء الله البنات. ها شوفوا، ها هاي الربا، ها دوك نوريكم الشكل تاعها النهائي. شوفوا البنات هاي الروبه بعد ما كملتها. شوفوا لي الاخر تاعها لاستيك، شوفوا كيف درتو لها جا ما شاء الله. هاي درت لها un nœud هنايا، هاهم اليدين تاعها. شوفوا درت لها هنايا بعد ما خيطتها منا درت لها هنا اليدين. شوفوا كيف داير جاو جوانح اليدين. ها شوفوا. يدين تاعها جوانح. هاي وراهي تحبي ديري جبه تلبسيها هكا، ديريها هكا. ما ندير لكم جبه تاع كبار. شوفوا البنات، عندك بنتك حبيتي ديري هكا مشروع تخدمي بيها، تقيمي قماشك شحال. شوفوا درتها évasé منا قوستها، شوفوا شحال جات شابه، شوفوا ما شاء الله. شوفوا البنات، هذه وحده تاع عام القيس. روبا simple خفيفة باردة، تلبسها بنتك في الصيف ما شاء الله. شوفوا وسهلة في خياطتها، او ديريها كاش مشروع، تقدري ديريها مشروع. ها شوفي كيفاش لصقت لها اليدين هذوك دونتيل، تلا هذاك ال nœud هنايا. ها دونتيل يناسبها، جات ما شاء الله. البنات ان شاء الله تكونوا فهمتوني، وان شاء الله ربي يقدركم تخيطوها ولا ديروها كمشروع، ربي يقدركم، وان شاء الله تكونوا فهمتوني، وان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسونيش بال j'aime وال partage باش يلحقكم كل جديد. ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.